السلام عليكم خوتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مباركه، عيدكم مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل لكم بالصحه وبالسلامه انتم ووليداتكم واللي بغيتو في خاطركم يا ربي. المهم اخوتي، اليوم جيتكم واحد الوصفه ديال التوريشه ديال المنزله ديال السلالين الانف اللي كان تيسيل. اخوتي راه مجربه وجربتها انا مع بنتي ومعايا انا، بغيت نقولها لكم. داك النهار قلت شويه قريب خرج رمضان، مع كان التعب والعيا راكم عارفين. كلشي بخير. بسم الله خوتي. عندنا الليمون، غتعصروا 2 ليمونات، كاس هكا ديال العصير، ماشي كاس ديال هذا، شويه كاس شويه كبير. عندنا خوتي، عندنا دوليبران الالف، ها هي كلشي عارف دوليبران الالف. المهم خوتي راه فنه سمحوا لي خوتي. المهم كتقبطوا هذا الكاس كاسرونه، هي كيسخن هذا الليمون، هي تيسخن ماشي كيطبخ ولا تيغلى بحال الفرو، كيسخن هذا كتحطوه كديروه في الكاس، كتلوحوا حطوا لي بلان ديال الالف كديروه فيه، كتكونوا تكيتو في الفراش في الليل، ما كاينش تبقاو تنوضوا، كتحطيها كتحركي اخوتي كتشربيها وبالشفاء. وقلت لك كتشربيها وتغطاي وما تنوضيش حتى كتحسي براسك كلك كتقطري بالعرق. عرفتي ودنيك الا كانوا كيتسدوا كيتحلوا مع النيف ديالك. راه ما شاء الله فن اخوتي، اقسم بالله اللي كنجربو انا كنعطيه لكم، ما يمكنش نعطيكم شي حاجه اللي ما صدقش لكم والله العظيم اخوتي. كنتمناكم ديروا هذه الوصفه، راه فنه ما شاء الله، بزاف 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 بزاف. المنزلات التبوريشه كيجيك الحمه البارده السخانه، هاد المنزله كتجي كبيره. نتمنىكم اخوتي ديروها ان شاء الله، وتردوا لي في كومونتير، واللي بغى شي حاجه يسولني عليها ومرحبا بكم. انا باش دابا نصايبها، الحمد لله ما فيا والو، بغيت نديرها لكم مع كي جات المنزله ديال هاد الصيف كتجي شويه صعيبه خايبه. هاد الوصفه راه غزاله وفنه البنات، الليمون فيه فيتامين سي، تقدروا ديروا البلان كتلعب ليه واحد الدور كبير. يلا خوتي خليكم معايا في هاد الوصفه الثانيه، جيتكم جوج وصفات اليوم اللي كندير واللي كنجرب. ما قطعتش الفيديو. بسم الله اخوتي. كنعرفوا اضطرابات المصران، ملي الفضلات كيبغيوش يخرجوا، حاشاكم عرفتي المصران والكرش زعما المصران تيدابزوا وما كتبغيش تهبط حتى حاجه. المهم بتجوز بنتي وبجوبتي انا، مشينا كاينه شي ماكله الزنقه، شحال هذه ماشي شهرين، العطله الاولى اللي دازت الاخرى. انا كنعاود لكم اللي كنشارك في داري، ما كنعاود لكمش اللي كنسمع اللي كندير انا خوتي. هي هذيك كاينه شي ماكله، المهم عرفتو كتبغي تسافري كتقولي باش انا دابا تما حلفت على ماكله الزنقه خوتي، واخا ندير عبيط او مطيشه في الدار ما ناكلش ماكله الزنقه. المهم كلينا جينا الدار صافي، كنشنا اش غنقول لك، ما كتبغيش تفش والو، والهضم ما بقيناش الماكله كتهضم لينا لا انا لا بنتي، وحنا عارفين حنا مولفين واحد الماكله، بدلنا واحد نطاق الماكله صافي ما كذبش عليك. المهم مشيت ديتها للسبيطار، عطاوها مسكينه هذه وكربون، كلشي عارفه بحال الفاخر دايره. مشيت زعما ندوز، قلت ما نديرش حاجه اللي ما كنعرفش ليها تنشوف الطبيب شنو يقول لي. عطاوها هذه وكربون. ما نقولكمش هذه خايبه، هذه خاصها 7 ايام، جوج في النهار، جوج في النهار، وانت كتبعي وانت كتبعي كطحني في المعده ديالك بهذه وغليظه وكتجوع. درناها شويه تنفسنا، هذا الشيء وقع لينا وبنتي. ولكن مني حيدت هذه مشيت ديت بنتي، ما درت يوم سيمانه والو، باقي داكشي فضلات باقيين. المهم مشيت عندك مول الحجامه اللي هنا كاين بالقصيره خوتي، صحاب بالقصيره يعرفوه. مشيت انايا باش ندير الحجامه على كرشي، عاودنا ليه المنظر، قلنا حنا صحاب واش بومزوي، قال لك لا هذا شي بحال شي تسموه في الزنقه بحال شي. المهم راه ما عندكمش بومزوي حيت كيدير عليه مسكين الله يحفظه من هذا المنبر هذا. راني شاركت معكم الحجامه ديالو كيفاش دايره، هو ما شاء الله اللي كنديرها عنده. هي هذيك عطاني مسكين هذه الوصفه، بغيت نقول لكم اخوتي راه غزاله، والحبيب يقولها الحبيبه، اقسم بالله الا ما شربتها. والحمد لله هذه سير بلاص، هذه المفعول كيبان ديك الساعه، هي كتشربيها كيبداو المصانتي يدابزو يتقلبوا، كتبت شي حاجه في الطواليط. الحمد لله تفشات الكريشه وين كناكلو، والحمد لله. باش انا كتشوفني اخوتي ما عنديش مع اللحوم بزاف، اصلا ماشي صحيين، وبزاف د الحوايج في اللحوم خايبه. الانسان مرات شي الحوت شي هذا على قد حالي انا كنمشي. انتم اخوتي تشوفوا هاد الاعشاب، بعدا وحده اللي باش ما تنساوش عليها، اول وحده اللي فنه عطاها اليوم عنده وطني فابور، هذه قال لي هذه
ورقه السنه راه عند العطار، عقلوا خواتاتي سميتها هانتوما دايره بحال الحنه، ورقه السنه. عطاني ورقه السنه مع الكمون الصوفي، ما مشينا كنتقطعوا، قال لي هاكو هاد البركه ديروها دابا ما عندي. مشيو للدار ما شاء الله جينا درناها في شويه الماء، ما كطبخيش هاد الاعشاب، كبيت لها الماء طايب درت شي كاس ولا كاس، ديك الساعه عطا الله اللي عطا. المهم في الاخر صيفط لي مسكين في الواتساب قال لي زيدي عليهم هاد الاعشاب كاملين، ولا ما ترجعي للطبيب اختي، هاد الشيء راه مفيد لكم ان شاء الله. صافي اختي، بسم الله. هذا البابونج كلشي كيعرفو. هادي اخوتي الزعتر، هذا النافع، هذا الكمون الصوفي اخوتي، هذه الكرويه، هذا ديك السنه ورقه السنه اللي عطانا. 6 د الحوايج اخوتي، 6 د الحويجات اخوتي، 6 ديال المكونات، والحمد لله والشكر لله. كتنقيهم نتوما عارفين صافي، وغنديرهم في قرعه وغتكبي الماء طايب عليهم، ماء طايب تخليهم ساعه تيبرد شويه، يبرد لا يدفى، وعطي لوليداتك وعطي لك. هادشي ديال المصال وديال المصال اللي كان مقبوط وديال كتبقاي تقطع كتشوك الجهاز الهضمي ما كتهضمش، راه المعده منفوخه اخوتي. اقسم بالله الا كنقول لكم هادشي اللي كنديرو، والله اخوتي الله يعطيكم السر، ديروا هادي وبارطاجيو هادشي وقولوها لصحابكم، قولوها صحاباتكم. يعني راه فن، انا كنعاود قلت كنهضر معكم دابا بعفويه بحال كنهضر مع عائلتي وكثر، والله القسم. زوينه ملي حبسنا الحمد لله ولينا عاديين، المعدات فشات كناكلوا دابا حنا اللي قسم الله ما شاء الله. هذا رمضان ما مرضناش، ما كاين لا قليله عجائنا، شتو الماكله ديالي كي دايره على قد الحال ومفيده، ما بقاتش في اللحم. هي هذيك اخوتي درناها كنحمدوا الله ونشكروه. انا قلتها لكم باش ديروها اخوتي، وضروري ديروها وردوا لي في الكومونتيرات، والله يحفظكم. كندير معكم داكشي بسيط وطبيعي، واللي كنديرو انا وبنيتي كنشارككم معكم وبالتجريب. حرام عليا نعطيكم شي حاجه تاكلوها وانا ما واكلاهاش، خاصني نجرب اي حاجه فيا انايا، والحمد لله والشكر لله. غير الكرويه، شي الكرويه الكمون الصوفي ما شاء الله عندها تفعيل كبير. والله يحفظكم ليا، ونتمنى لكم اخوتي تعاونوني في القناه ديالي، ديما كنقولها لكم راكم تتشوفوا البيرو غطاه. الله يحفظكم، عاونوني بلي زابوني وبكومونتيرات زوينين ديالكم، كنفرح ملي كنشوف كومونتير زوين. والله اخوتي اللي كتجيو تزعموني، واخا اش غنقول لك القضيه على قد الحال، خاص هادشي تيبغي فيه ثمره وفيه المصاريف، وانا كنشارك باللي عندي اللي قسم الله، واخا عبيطه ومطيشه كنشاركها معكم. والله يحفظكم ليا اخوتي، والله يسركم وعاونوني، وعشر مباركه، وعيدكم غدا ان شاء الله مبارك، يدخل لكم بالصحه وبالسلامه وانتم وليداتكم. وجربوا اخوتي هاد الوصفه ديال ليمون دوري بران اللي يدير باس الا جا هكا المنزله وسميتو، وديك العطيس وداك النيف اخوتي لا حول. وهادي هاد العشيبه حتى هما. والله يحفظكم ليا، والله يستركم ليا، ونهاركم سعيد وعيد مبارك سعيد.